الو، هلو حياتي، انا اسمي غسان. عاشت الاسامي. تدرين حبيتك، يعني من صوتك، يعني هيك ما ادري، تخيلك كلش حلوة ودخلتي قلبي. مع اني ما يهمني الشكل، المهم تدخلين قلبي. عمري ما حبيت وحده هيك، ايش قد عرفت بنات بحياتي، عمري ما حبيت وحده هيك. لك انت شنو؟ ورد جوري. بس ايش وقت اشوفك؟ والله ما ادري يعني ايش وقت انتظر. هلو حياتي، شلونك؟ اقول لك ايش وقت اشوفك؟ والله حموت، تخبلت. خلاص اليوم ادز لك بطاقة ام الخمسة مثل كل اسبوع، ما يغلى عليك، المهم اشوفك. دزي لي صورة على الاقل. انت شلون تسوي لي like او like، ما ادري شلون يسموه، مو عيب عليك؟ انت تخونيني قاعدة. شنو ابن عم؟ شنو يعني ابن عمك؟ اني الحق علي احكي ويا اشكالك عليك. فرصة واحدة والله، آخر مرة.